اللي راح تفصل شكون الفائز في هذه نجمو نقولوا الدوره الصغيره شيخ فؤاد يعني. للعلم خويا محمد، نستناو ال tir تاع بومو فؤاد. كاينه حاجه خوتي العزاز اللي راح الجمعيه ورئيس الرابطه وال Bien tiré محمد بوعمر، bien tiré. بعينيكم امور اللي دير trophée يدير 30 مليون، وإلا كتب ربي الله يطول الاعمار غدوه ان شاء الله تشوف. اعطيهم موعد. سيرة. خوتي العزاز، سمحوا لي نروح نسلم على معمر ونجي نيجي. Bien tiré شيخ، bien tiré، bien tiré اخونا. الله يحفظك السي فرحات من بجايه، بارك الله فيك. ها سي ابراهيم. Bien tiré محمد، bien tiré. 9:30 ولا ومن بعد la partie تبدا الاولى 13 على 10 ولا 10:30. Bien tiré محمد، bien tiré. ما نتحكموش في زمام الامور، فهمتني؟ وحنا خصنا نشوفوا الشيخ فؤاد راح يتيري فيها. Bien Tiré. Tiré شيخ، bravo bravo. محمد، حبيت نطرق في واحد الامر مهم. هو انه باش Bien tiré باش محمد، يعرفوا Bien tiré. الناس اللي راح تلعب. والله غير score 10، السلام عليكم، 10-3 للشيخ فؤاد. هي هيضربوا شنو سفيان؟ De la balle. ولا غير كاين des commentaires هكا اللي des fois الرد عيني يطيح معاهم، وكاين des fois اللي يكونوا branchés. هذا واش كاين. نتساحوا، bien tiré عمنا. ولا في الروبو والله ما فهمتك يا امين. صاحب الراي هو. محمد في ال tir. Bien tiré محمد. الحسن. Bien tiré شيخ، هاريك اللي يدور في بلاصتو. واش راك خويا؟ لاباس؟ والله في فيسبوك ça va؟ واش راك؟ Bien tiré. والله غير عرفني. لا عمي غير بالدعاوي ودي ما قلناش. او بوب بوب عاودوا لنا. لا لا، ضرب ال bouchon باش ما يديروش لاكو. والله غير نعمة حامد، الله يحفظك. يا ايه. دخل ال remplaçant رقم 1 هو عابد معمر ومعكم في التعليق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.